بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ والتلميذات في مقطع آخر من دروس مادة علوم الحياة والأرض لمستوى أولى بكالوريا علوم تجريبية أو علوم رياضية، بطبيعة الحال خيار فرنسية أو مسلك دولي. إذا كما قرأتم في عنوان هذا المقطع، اليوم إن شاء الله سوف نتطرق les conditions de sédimentation dans les milieux intermédiaires، ظروف الترسب في الأوساط البينية. بسم الله، على بركة الله. وكتذكير بسيط، قلنا أنه لدينا 3 أنواع من الأوساط الرسوبية الكبرى: les milieux de sédimentation continentaux، الأوساط الرسوبية القارية، الأوساط الرسوبية les milieux intermédiaires، الأوساط الرسوبية البينية، وأخيرا الأوساط الرسوبية البحرية les milieux marins. إذا تطرقنا في المقطع السابق لظروف الترسب في الأوساط القارية، رأينا مثال النهر les milieux fluviatiles، الأوساط الرسوبية النهرية. واليوم إن شاء الله سوف نتطرق للأوساط الرسوبية البينية les conditions de sédimentation dans les milieux intermédiaires. أولا وكتعريف بسيط les milieux intermédiaires للأوساط البينية: ils sont situés aux limites du domaine marin et du domaine continental et présentent des caractères mixtes. إذن هذه الأوساط البينية تكون في الحدود بين الأوساط البحرية والأوساط القارية، وتتميز بخصائص مختلطة، يعني خصائص تميز الأوساط القارية وخصائص تميز الأوساط البحرية. وانطلاقا من الصورة، لدينا 3 أنواع من الأوساط البينية انطلاقا من الوثيقة. أول نوع من الأوساط البينية وهي لي دلتا، أوساط الرسوبية على شكل دلتا، لي ميليو دلتايك. ثاني نوع من الأوساط الرسوبية وهي لي زيستوير. وثالث نوع من الأوساط الرسوبية وهي لي لاغون، يعني اللاغون. يمكن أن نضيف كذلك رابع نوع من الأوساط الرسوبية البينية وهي الشواطئ، لي كوت. الشواطئ هي مناطق كذلك لالتقاء ومناطق حدود بين البحر وبين القارة. مفهوم؟ إذا 3 أنواع أو 4 أنواع من الأوساط الرسوبية البينية: لي دلتا، لي زيستوير، لي لاغون، ولي كوت. وأول نوع من الرواسب التي سنتطرق لها من الأوساط الرسوبية البينية وهي رواسب الدلتا أو لي ميليو دلتايك، يعني الأوساط الرسوبية على شكل دلتا، وهي المبينة في هذه الوثيقة. الوثيقة تبين شكل توضيحي لرواسب الدلتا أو لوسط رسوبي دلتا. إذا انطلاقا من معلوماتك ومن الوثيقتين، décrire la disposition des sédiments dans ce milieu، صف توزيع الرواسب في هذا الوسط دلتا، في هذه الأوساط على شكل دلتا. إذا وكما تعلمون، التسمية دلتا أو رواسب الدلتا أو les milieux deltaïques a utilisé pour la première fois، استعملت المرة الأولى من أجل وصف دلتا النيل، رواسب النيل، لأنه كما تعلمون شكل هذه الرواسب في النيل، يعني التقاء نهر النيل مع البحر، أدى إلى تكون رواسب ولا شكل على شكل الحرف اليوناني دلتا، ومن هنا أتت تسمية دلتا، sédimentation deltaïque ou bien milieu deltaïque، يعني وسط شكل دلتا أو رواسب الدلتا. وكتعريف بسيط لهذا الوسط دلتا، إذن le delta c'est l'embouchure d'un cours d'eau dans la mer représente un domaine
intermédiaire où s'affrontent les influences marins et fluviatiles. يعني هو نقطة التقاء التيار النهري مع التيار البحري. هذه نقطة التقاء هذين التيارين تسمى بالدلتا. Le fleuve apporte des matériaux qui s'accumulent dans la mer. بطبيعة الحال النهر يحمل معه مجموعة من الرواسب كما رأينا سابقا، رواسب تكون عالقة ورواسب تكون محمولة في العمق. هذه الرواسب يتم طرحها في البحر بناء بطبيعة الحال على حمولة النهر وعلى ما يحمله النهر من رواسب. إذا كان النهر له تأثير قوي وله حمولة قوية من الرواسب، حمولة مهمة من الرواسب، يعني يحمل كم كبير من الرواسب، في حال إذا كان النهر قوي يعني نهر كبير، يتكون ما يسمى بالدلتا. إذا يتكون الدلتا عندما يكون التيارات النهرية أو مجرى النهر يحمل رواسب كبيرة ويحمل رواسب بكميات مهمة. مفهوم؟ نقول أن هنا النهر مهيمن على البحر، وبالتالي يكون النهر أو مجرى النهر في هذه المنطقة يكون قوي، وبالتالي يؤدي إلى تشكل رواسب على شكل حرف دلتا. بينما إذا كان النهر خفيف أو إذا كان التيارات البحرية هي المهيمنة والتيار النهري لم يكن قوي ولا يحمل رواسب كبيرة ولا يحمل كمية كبيرة من الرواسب، يتشكل ما يسمى بليزيستوير. إذا لي دلتا وليزيستوير هو نفس الشيء. إذا كان النهر لديه حمولة قوية ورواسب كبيرة ومتعددة يتشكل لنا الدلتا، بينما إذا كان النهر لديه حمولة ضعيفة ويحمل فقط رواسب صغيرة القد يتشكل لنا ما يسمى بليزيستوير. بالنسبة لمكونات الدلتا، le delta se décompose en trois parties. Premièrement, la plaine deltaïque, le front des deltas et le pro-delta. يتكون الدلتا أولا من سهل الدلتا وهي la plaine deltaïque. Deuxièmement, حافة الدلتا وهي la front deltaïque أو le front du delta. وأخيرا سافلة الدلتا يعني le pro delta باللغة الفرنسية. بالنسبة لسهل الدلتا أو la plaine deltaïque، تتميز هذه المنطقة برواسب تكون على شكل قضبان يكون فيها بطبيعة الحال جميع أنواع الرواسب. هذه الرواسب تتوزع في القنوات المائية كما هو مبين في الوثيقة. بالنسبة لثاني نوع من المناطق وهي لي فرونت دو دلتا يعني حافة الدلتا. هنا يتغير شكل الترسب بناء على قوة التيار المائي وبناء على كذلك على كثافة الحمولة التي يحملها النهر أو التيار المائي، وبناء كذلك على قد العناصر التي يحملها هذا التيار النهري. أما في آخر منطقة وهي لو برو دلتا يعني باللغة العربية سافلة الدلتا، هنا تترسب لنا الرواسب صغيرة القد أو الرواسب الدقيقة التي تكون غنية بطبيعة الحال. هنا هذه المنطقة تكون غنية بالمواد العضوية، تكون غنية بالمادة العضوية بطبيعة الحال التي يكون أصلها من القارة. وهذا هو شكل الترسب في الدلتا، لكن كما قلت يكون بناء أولا على حمولة هذا التيار النهري وقد العناصر المحمولة، وكذلك بطبيعة الحال بمن هو التيار المهيمن، هل النهر تيار نهري أم التيارات البحرية. إذن كما ترون أولا يتم ترسب الرواسب كبيرة القد، بعدها يترسب لنا الرمل الغليظ، بعدها الرمل الدقيق، بعدها الطمي والطين. إذن يكون هناك ترسب بطبيعة الحال في بناء أولا على القد، ويكون بناء في كل منطقة، هل في التيارات المائية أو في عالية الدلتا أو حافة الدلتا أو في سهل الدلتا.
ثاني نوع من أشكال الترسب في الأوساط البينية وهو ليزيستوير. وكما قلت هذا النوع من الرواسب يكون عندما يكون التيار النهري ضعيف، ويكون التيارات المهيمنة هي التيارات البحرية، عكس النوع الأول وهو الدلتا. في هذا ليزيستوير كما قلت يكون لدينا أولا عناصر التيارات، حمولة هذا التيار النهري تكون ضعيفة، ولا يكون لدينا عناصر كبيرة القد، لا تكون رواسب كبيرة القد. والتيارات المهيمنة هي التيارات البحرية عكس النوع الأول، عكس بطبيعة الحال عكس الدلتا. وثالث نوع من أشكال الترسب في الأوساط البينية وهو اللاغون باللغة العربية. إذن كما تلاحظون هنا كذلك هو نقطة لالتقاء النهر مع البحر، المياه العذبة، نقطة التقاء المياه العذبة مع المياه المالحة. مفهوم؟ في المغرب لدينا 3 أشكال من اللاغون. لدينا لاغون الناظور الذي يسمى بمارتشيكا، لدينا لاغون الوليدية، ولدينا كذلك لاغون أخنيفيس، لاغون الوليدية، ولاغون مارتشيكا. واللاغون كما تعلمون وكما تلاحظون في الصورة هو عبارة عن مساحة من المياه الراكدة التي تتصل بمياه البحر من حين لآخر عبر قنوات ضيقة. إذن هذا هو تعريف بسيط للرواسب اللاغونية أو تعريف للاغون. إذن اللاغون est un plan d'eau littoral de faible profondeur، أعماق ضعيفة، لا يكون العمق كبير جدا. séparé de la mer par un cours d'eau littoral، يكون مفصول عن البحر بواسطة الحاجز الساحلي. وكما تعلمون وكما تلاحظون في الوثيقة هذا الشكل من الرواسب وهذا اللاغون يتغذى بواسطة المياه العذبة، بواسطة النهر، حيث أن النهر يصب في هذا الحوض، وكذلك يتغذى مرة بواسطة المياه البحرية، يتغذى بواسطة التيارات البحرية. وبما أن هذا اللاغون هو عبارة عن وسط مغلق، يعني يتغذى مرة من التيارات البحرية التي تصله عبر فتحات تكون في الساحل، ويكون كما قلت هو مغلق، وبالتالي سيتعرض، فإن هذا الشكل من الرواسب يتعرض لتبخر مفرط، يتعرض أي فورت إيفابوراسيون، يتعرض لتبخر كثير. هذا يحفز بطبيعة الحال الترسب، لأن كمية المياه المتبخرة أكبر من كمية المياه المغذية لهذا الحوض. مفهوم؟ هذا يحفز نوع من الرواسب تسمى المبخرات ليزيفابوريت، والمعروفة بكثرة هي الملح والجبس، والملح لو سيل اي لو جيبس، وكذلك لو كالسيت. هذا كما قلت نسمي هذا الأنواع من الرواسب نسميها بليزيفابوريت، يعني المبخرات. إذن هنا لدي تعريف بسيط للاغون. اللاغون un lagoon est un plan d'eau littoral de faible profondeur، يعني هو مجموعة من المياه المجموعة في حوض لكن عمقها ضعيف، تكون بطبيعة الحال كما قلت مفروقة عن البحر بواسطة الحاجز الساحلي le cordon latéral، donc séparé de la mer par un cordon latéral، مفصولة عن البحر بواسطة حاجز ساحلي. il est alimenté par هذا الحوض أو هذا اللاغون يغذى بلو دو لا مير، يغذى بواسطة مياه البحر مرة عندما يكون البحر هائج، بواسطة التيارات المائية عندما تكون كبيرة. دو لو دوس كونتينونتال، يغذى بواسطة المياه العذبة، مياه النهر التي أتى من هذا اللاغون، وكذلك من مياه الأمطار لزو أتموسفيريك، وكذلك دو لو دو لا ناب فرياتيك، الماء الموجود في الفرشة المائية الباطنية. إذن إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا المقطع. قمنا بأخذ مثالين عن الترسبات في الأوساط البينية، مثال اللاغون ومثال الدلتا. وفي المقطع القادم إن شاء الله سوف نتطرق لظروف الترسب هذه المرة في الأوساط البحرية، les conditions de sédimentation dans les milieux marins. إذن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.